ماكينتنا لهذا اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر ماركة تايلور سينسم TL HD 9+1 4+4، أي أن الماكينة تحتوي على 4 رؤوس تطريز عادي ب9 ألوان، مضاف إليها جهاز خرز لونين زائد سكوين. يعتبر هذا الجهاز أحدث جهاز سكوين تم تصميمه حتى يومنا هذا، وتحتوي أيضا على 4 رؤوس تطريز بإبرة واحدة، مضاف إليها جهاز الخرز واللؤلؤ ذات ال3 الألوان على يسار الرأس، وعلى اليمين جهاز سكوين دبل. المسافة بين الرأس والرأس 60 سنتيمتر، وعرض التداخل 90 سنتيمتر، وعرض فريم الواي 100 سنتيمتر، بشاشة لمس بحجم 15 هنش. نظام تزييت أوتوماتيك، نظام التحويل الألوان نظام رقمي، ونظام قص الخيط ستيبنج موتور. نبدأ الآن بشكل الخيوط وتعبئة الخرز كل مقاس في الحوض الخاص به، وتعبئة اللؤلؤ المخروم أيضا في الحوض الخاص به، وبعدها نقوم بتعبئة شرايط السكوين. بهذا نكون جاهزين لتحميل التصميم على جهاز التحكم بوضع الفلاشة على منفذ USB، ثم اختيار التصميم المطلوب. بعدها نقوم بإعداد أبعاد وأحجام واتجاهات التصميم، ثم نقوم بإعداد تلوينة التصميم على الماكينة بتحديد أولا التطريز، ثم نحدد مواقع ورموز عمل أجهزة الخرز واللؤلؤ والترتر بمختلف مقاساتها بما يتناسب مع تسلسل الأحداث أثناء عملية التصميم. نثبت الآن نقطة البداية ثم نقوم بتشغيل الماكينة. تبدأ الماكينة الآن بالرسم على التطريز العادي لتشكيل حدود النكشة كما صممناها في مرحلة التصميم. الآن تقوم الماكينة بالتحويل إلى الرأس ذات الإبرة الواحدة للبدء في رش وتعبئة الخرز واللؤلؤ والسكوين. نلاحظ كيف توزيع الأدوار بين الأجهزة عند إرسال كل حبة خرز أو لؤلؤ أو سكوين إلى تحت عمود الإبرة لتثبيتها على القماش. شاهدوا معنا الآن بعد انتهينا من التنفيذ الجمال في هذا التصميم.